حمد حمادة مات وسلم وين مات وسلم الوالد دي وطارق يا حماد ولا لا اركسر ولا يا حماد انا سلام أورما تربية شا أورما حمادة بس يلقى ايه بس يا الوالد يا حماد شروي اول كتب يا حماد ما لقى غير كتب حكيري دور شيش هواني فیضانه فیضان ايه فیضانه ها ها ايه درشا منا اختشا ايوه يا جنگی دا خلقه وا یا جنگی دا خلقه وا څنګه د پوره وته کار شروع ولا کار شروع ده